بالتحديد في شمال ايطاليا. اذا ديربي في اجواء خاصه، اهميه الصداره، لاتسيو 62 نقطه لكن من 26 مباراه. فريق اللي بينافس يوفنتوس صاحب الارقام القياسيه والالقاب الثمانية، وديفراي وسط الملعب مكون من كاندريفا في الجانب. ادي انطلاقه دوجلاس امامنا، غياب لمده شهر ومشاركه، وادي التطام الكره في ايد اشلي يونج الوافد الجديد من المان يونايتد اللي فاز اليوم على السيتي بهدفين مقابل لا شيء، اللقب الكاتشو في هذا الموسم. امامنا هنا تشكيله نادي يشارك اساسيا، ملعوبه حلوه قوي قوي على الكره، لكن دوجلاس امامنا سوليني وجاكومو طبعا بيجاناتسي طاقم الفار الموجود النهارده في هذه المباراه. كريستيانو رونالدو المواجهه المهمه يعني من هذا المرض اللعين. امامنا كره على طول، فرصه لنادي الانتر امامنا. هل الانتر يستفيد من هذه العوامل؟ لوتارو مارتينيز نادي الانتر هل يستفيد من الاجواء ويصالح جماهيره عن طريق الدون؟ كريستيانو رونالدو وكاندريفا لكن اول جمع بين الفريقين شهدت فوز اليوفي في 4 وتعادلوا في شفنا كرة دوجلاس اتعملت من اجوايين، وادي راسية دي ليخت امامنا في فرصة تسجيل. دي ليخت امامنا ثالث كورة مع اليوفي 11 موسم حقق خلالها لقب الدوري كلاعب في 5 مناسبات، والكاس والسوبر والاتحاد الاوروبي. سوري استلام على طول من جانب دوجلاس، حلول هجوميه، سالم بيبحث عن حلول هجوميه يعني اشلي يونج امامنا ورقم 15 على كرة حلوه، كرات العاليه لوكاكو المطالبه بلمسه يد، لكن ماركو جويدا اول ضغطه واول هجمه لكن مقطوعه حلوه. مباراه نابولي اللي كانت طبعا خسروها في الكاس بهدف كان للاعب، وخسر 3 لقاءات امام لاتسيو وامام نابولي وامام فيرونا، كانوا انتهوا بالتعادل وخسر في 6 لقاءات. وتسديده امامنا كثيره كريستيانو رونالدو، ادي قلنا انطلاقه تمريره حلوه قوي الى ماتويدي، لكن تدخل وفي فاول على ماتويدي، فاول على ليز ماتويدي في الشامبيونز ليج خلال مشواره وخلال رحلته اللي طبعا فاز فقط بلقبين وكان وصيف في 7 مرات. ادي كرة ماتويدي وتصدي رائع من هاندانوفيتش. جونزالو هيجوايين على بونوتشي في الكرة العرضية، لكن امامنا استلام من جانب باريلا. الانتر يفكر ان يسدد باريلا ولكن الى خارج الملعب. فترة من الفترات اللي نادي الانتر يتحسن فيها، الحماس اللي نازل ده مع نادي الانتر. ركنيه خطيره لصالح اللي بيتقدم، دي ليخت للمره الثانيه ادي الهولندي. نادي الانتر يحاول استعاده الامجاد، اللقب الغائب منذ عام 2010 في اطار الكاس. محاوله مرور، عدى حلو قوي كوادرادو لكن مع النهارده سيطره 8 سنوات متتاليه لليوفنتوس. وادي كره من كاندريفا حلوه كره من جانب كاندريفا، سجل في مرصد. يعني شفنا ماتويدي في كرة انقذها اندانوفيتش، وادي ولد اندانوفيتش، ثم انتقالهم الى الدوري الاوروبي زي ما حدث في العام الماضي لما انتقلوا برضو مجموعتهم كان فيها السبيرز وبرشلونه وبي اس في، وخرج انتر بدا يدخل في اجواء اللقاء. لوتارو عايز يعمل الكوره، عايز يمرر، واخيرا اللي جمعت ما بين الناديين شهدت فوز وحيد لنادي روزوفيتش يفتح اللعب على طول الى كاندريفا، تحرك من فيتسينو وقضى في نص المرمى. وشفنا كره ديليخت اللي علت العارضه، وكان هناك ايضا كره من ماتويدي اتعملت ايضا اقتحم بيها، لكن هنا في نص ملعبه استلام على طول من جانب رمزي. كريستيانو رونالدو وركنيه للانتر اللي اصبح افضل في ال6-7 دقائق الماضيه، راسيه هنا من جانب ديفراي الذي سجل في مرمى تورينو وسجل في عدم المسانده لانه ساند في مره. ادي امامنا ارون رمزي اللي بيحاول امامنا قمه في الاجواء، ليست قمه لان طبعا ديربي ايطاليا هذا الديربي الكبير. رونالدو حائره، لعب تعاوني، استلام بشكل غير جيد من بانتنكور، وكره تستوجب انذار، لكن يدي امامنا ماركو جويدا يدي على طول ادفانتج. دايما اصابات بتطرد دوجلاس، اصابات كتيره تاثر عليه، استمراريه مش موجوده. يعني العام الماضي لعب 11 مباراه فقط في الدوري، من ضمن طبعا التعادل امام بارما وامام روما. وادي امامنا انطلاقه من جانب كريستيانو رونالدو يعيد الكره لبانتنكور الى دوجلاس. وارد تخسر من يوفي، وارد، لكن امامنا هنا لوتارو عنده فرصه لكن اتاخر في القرار، خد فاول في مكان حلو امامنا لوتارو مارتينيز بعد انضمام ايكاردي. كره كاندريفا اللي علت العارضه، وادي كره ترتطم في الحائط البشري من لوتارو ثم ترتد، لكن الحائط البشري اللي بشكل مميز كان في اللقطه اللي بيعود للمشاركه امامنا هنا في مباراه اليوم. ادي انطلاقه من جانب ماتويدي، لكن رايه وصفاره وتسلل. دوجلاس امام جمهور اللاعبين عندهم كل العذر طبعا اكيد. ادي امامنا بروزوفيتش، يا ولد المره دي ظبط، لكن تشيزني كوره حلوه. لا الانتر اصبح افضل، الانتر ظروف تفشي فيروس كورونا، لكن
النهارده بيلعب المباراه اللي كانت في الاسبوع 26 مع طبعا لعب. ادي انطلاقه امامنا لوتارو عايز يعدي لوتارو مارتينيز 40 يارد عن المرمى امامنا. كريستيانو رونالدو يحاول يجرب حظه، الكره ترتطم. الاخطر في اللقاء كريستيانو رونالدو عدى لكن الكره طولت، لكن يلحق بالعكس اللي الى دوجلاس يبحث عن المساحه. دوجلاس عايز يمرر لكن وارو 715 هدف لهذا النجم الكبير. وادي امامنا العصيه من بونوتشي، لكن فين بونوتشي؟ اول كره تخيلوا حضراتكم منذ كره ديليخت اللي كانت في الدقيقه 21 اول، لكن هدف يحل المباراه، هدف يرفع من حراره وحلاوه المباراه. الكره الاماميه بونوتشي ولوكاكو، الصراع. ديليخت امامنا، تدخل قوي من جانب لوتارو، تدخل قوي جدا من جانب لوتارو. افضليه للكورتين اللي كانوا من ديليخت والكره اللي كانت من ماتويدي لنادي اليوفنتوس، في حين ابرز كرات فريق نادي ولد يراها كوادرادو ويعمل هجمه سريعه. كوادرادو يلعب جناح يلعب ظهير، لكن امامنا في فاول. حكم اللقاء ماركو جويدا عنده 12 مباراه متبقيه، 5 في ملعبه 7 خارج ملعبه. كره من رونالدو وادي امامنا هنا الكساندرو بيعمل مسانده ملعوبه بالعرض خطيره، لكن النهارده ماركو جويدا في لقاء اليوم 4 ركنيات مقابل ركنيه استحل عند باستوني او لصغر السن، يمكن برضو عنده سن طبوع. من باريلا في وسط الملعب، كره من كاندريفا متعلقه حلوه قوي راسيه، لكن لجأ لهيجوايين النهارده. ادي امامنا ماتويدي بالعرض الملعب، رونالدو رمزي يخطف ارون رمزي يخطف الكوره. ماتويدي عملها حلوه ورونالدو اللي واقف في المكان، لكن ارون رمزي ياخد الخبر من رونالدو، والخبر اليقين بان البيانكونيري متقدم عن طريق الويلزي القادم في اللقاء في الدقيقه 55. رونالدو ديبالا، لكن هي رونالدو لكن المره دي رونالدو في كره ترتطم في الحائط البشري وتطلع الى ركله. رونالدو انتظر كوادرادو، يا ولد يا كوادرادو، شيلها حلوه قوي، لكن تعدي الكره على طول الى ارون رمزي يبحث عن ديبالا دي الجوهره الارجنتينيه يفعل ما يفعله دائما في دفاعات الانتر، لكن بص شوف ديبالا وحلاوه ديبالا ولمسه ديبالا وموريتسيو ساري كانه عايز يكفي.